السلام عليكم خوتي، كنتمنى من الله تكونوا بخير وعلى احسن حال. le sujet اللي جيت اليوم بغيت ن partager معكم هو جا عندي واحد الصديق عايش هو والام ديالو في واحد الحومه يعقوب منصور. المهم هو ما تيبغيش المشاكل، وتمو كذلك مثال. كانت موظفة في السكة الحديدية، شدات التقاعد. المهم مزيان، حاله مادية مزيان بخير. ودابا شي وحدين تما في الحومه اللي ساكن فيها تيبقاو يستفزو، تيبقاو فهمتيني، امك دايرة امك دايرة امك دايرة. بنادم ماشي سوقو، تكون امو كيف ما كانت، ماشي شغل حتى شي واحد فيه. الا جيتي تشوف ماشي شغل حتى شي واحد، كل واحد عنده كتابو يدير فيه اللي بغا، صافي قيد فيه اللي بغا. المهم الحقره ما كيبغيهاش الله سبحانه وتعالى. وتيقول لك المثال، الا قال لك شي واحد انا راه ما كنحملكش، قول ليه عادية، راه الخدم كاع ما كيحملوا الاسياد ديالهم، غير كينافقوهم. ولا كان شي واحد كيستفزك، عرف بان الحضور ديالك نتايا يلغي وجوده، فهمتي؟ تيبقى يستفزك باش يوصل لهداك ال niveau انه يشوفك انت معصب وتقدر دير معاه شي حاجة اللي فهمتيني اللي كبيرة بزاف ويعجبو الحال. لحقاش اصلا كاين واحد النوع ديال البشر ما كيتهناش حتى كيتسلخ، فهمتيني؟ المهم هاد le message هذا كنوجهو للناس الدراوش، الناس اللي ما تيبغوش المشاكل، الناس اللي ما كي يعني دغيا كيتستفزو. انسان اخويا الا جا استفزك، عرف بانه كيحس بالنقص من جهتك. هو فاش كيشوفك تيحس بالنقص، هكا خذها هكا بهكا هكا خذها، فهمتيني؟ الا شفتيك حاقد عليك عرفوا راه انت كتحسو بالنقص، يعني حاول ما امكن باش تجنبو، حقاش هو غيبقى هكاك، ماشي غير معاك انت، غتمشي انت غيشوف واحد اخر، لانه هو مريض، هو حس بالنقص. عزاز وغاليين، كنتمنى من الله هذا ال message هذا يوصلكم وانتم على احسن حال. والصديق اللي عاودت لكم عليه راه التجأ للقانون مع واحد السيد يعني ديما تيستفزو، التجأ معاه للقانون. وانا حبيت ن partager معكم هاد الفيديو هذا باش ننصروا خوتنا اللي ما تيبغوا لا مشاكل لا والو، باش يعرفوا الحقيقة. عزاز وغاليين، تهلاو في راسكم خويا. سعود، شنو غتبغي تقول للجمهور الكريم، الناس اللي متبعينك والناس اللي كيحماقوا عليك والناس اللي كيديروا لي like وديما كيسولوا فيك واش مرضتي، واش مازال صحيح، شنو كتاكل، معاش كتنعس، واجي يا صاحبي والتغيير اجي.